شفت والله الا شفت واحد الفيديو الاخوان اتجتني التقيه بالله. شفت الملك كان مشى فين؟ مشى الملك الاخوان مؤخرا، نهضروا شوية في السياسه. فين مشى مؤخرا؟ مشى للخليج وما نعرف. Non، مشى للخليج، مشى للبحرين. Oui، مشى للبحرين. شفت، المهم شفت شي فيديو، انا ما عرفتش انا اين بلاد، انا ما فهمت والو. انا وبنادم خارجين بالبنادر، صحاب البنادر، صحاب الزمارات. Oui، في اليوتيوب، صحاب الزمارات، صحاب البنادر، والتناقز والتصفاق والشطيح والرديح. علاش؟ علاش الغياطات؟ علاش؟ انا ما فهمتش. انا ما بغيت نفهم الخوت، انا بغيت نفهم علاش، علاش، علاش. الا كنتي يا اخويا المغربي تتوحش داركم نقدر نفهمها، تتوحش بلادك نقدر نفهمها، ولكن علاش اخويا خارج؟ جبريل علق عبدين الملك شي وعندي نبدا تتشوفهم left the room، left the room، left the room، left the room، left the room. مازال عندهم ديك الخلعة ديال DST يقرقب عليه. انا ما فهمتش، يعني انت هارب من المغرب، انت هارب علاق من المغرب لان المغرب ما عطاك والو، المغرب ما عطاك والو، انت علاق، ما عطاك لا كرامه، لا حريه، لا عيش كريم، لا حتى شي حاجه. انت هارب، انت هربان، مشيتي تعيش في واحد البلاد باش تحسن المستوى المعيش ديالك ولا تعيش في كرامه، تعيش في حريه. انت علاش تتصفق لهذاك اللي جامع البلاد حب وتبن؟ Oui، راه هي متلازمة ستوكهولم باينه، لا غبار عليه. علاش؟ يعني عييت ما نحاول نلقى ليها شي منحه فين نقدر نفهم هاد الناس. نلقى ديما تنبقى ندور ندور ونرجع لمتلازمه ستوكهولم، ديما تندور ندور ونرجع لمتلازمه ستوكهولم. يعني هذا الانسان عبد ولا تيعبد الجلاد ديالو، c'est tout. Impossible نخرج انا نضرب بالبنادر. انا مقزز، داكشي مقزز مقزز. يعني لو كنا حنا عايشين عيش كريم مرتاحين كرامه، انا نكون اول واحد في الصف، اول واحد في الصف. ولكن هاد الهضرة تنقولها وانا كنت من الاولين اللي تنمشي في المغرب من كنت صغير، من الاولين اللي تنمشي تنتسنى ساعتين باش يدوز. نكونوا واضحين، يعني نكونوا واضحين، يعني انا كنت من اوائل اللي تيكونوا حدا داك الشرطه، حدا السيمي وبوكا وداك، وقت صغير، حيت انا خرجت من المغرب اصلا صغير. فانا كنت من الاولين اللي كنا تما تنصفاق وتنطبل وتنمشي فرحان. ولكن تنهضر انا مع ناس كبار دابا، تنهضر مع ناس كبار انهم خرجوا، يعني مشاو، تتلقاه مسكين يعني دازت عليه. انا شحال من مرة ضربني بوكا، شحال من مرة ضربوني المخزن في المغرب. يعني ما يعني واش هذا الشيء زعما نسيتيه؟ ما فهمتش انا، واش نسيتي ان الدولة كرزقك مثلا في المغرب؟ واش نسيتي بان ما كانش عندك كرامة في المغرب؟ واش نسيتي بان ما كانش عندك حرية التعبير في المغرب؟ واش نسيتي بان راك الا كنتي من دوك les minorités مساكن اللي مهلوكين في المغرب؟ واش نسيتي داكشي اللي داز عليك؟ واش نسيتي هادشي كامل؟ دابا انت زعما وغادي وصافي وصافي، نسيتي هادشي كامل وفرحان. وبغيت غير نفهم علاش فرحانين، يعني علاش فرحانين، علاش؟